أهلا وسهلا فيكم. يسعد لي إلهي الصباح والمساء والظهرية والعصرية. برحب فيكم على قناتي الرسمية على اليوتيوب بالاشتراك مع شبكة وطن، وبتمنى يكون التواصل بيناتنا على طول وتشتركوا بهالقناة حتى نعرف عن بعضنا كل شيء، حتى تعرفوا عني وأعرف عنكم. مو بتحبوا أمزكي؟ إيه هي أنا أمزكي، بس شوفوا مسلسلات تانية، في إلي غير أسماء كتيرة كتيرة كتيرة. إيه حبايب قلبي، تسلموا لي، وهي بوسي.